جيت نبارطاجي معكم العشاء البسيط ديالنا. هنا درنا شوية الفلفله العطريه، بصيله، واخا قطعنا مرسوات كبار، ها هو مطيشه المعروفه. بدينا كنحركو شي شوية حتى بدا داكشي تيتشحر شي شويه. درنا الجلبانه حيت تشهينا، درنا غير شي شوية بحال هكا. واخا هذاك هو الغلط اللي درت، كان عليا نديرها من الاول باش طيب مزيان، حيت جات شي شوية هكا فيها داك اللوغو ديالها هي خضراء. ايوا انتقلنا شوية ديال الماء باش طيب شي شوية على خاطر خاطرها، باش ما تنشفش وباش ما تلصقش. وخلاص جينا الوجبة الرئيسية واللي هي الكفتة، دردرناها بحال هكا حيت باش تجي ديك المقيله هكا كاملة بالنكهه ديال الكفتة، حيت كتعجبني صراحة كواري. وقلت هكا نبدا ندردرها، وهي هذيك الخوت خليتها سديت عليها، درت عليها واحد الصينية ديال براد وخليتها كتشحر. صافي مرة مرة تنمشي للبيت تنرجع عاوتاني للكوزينه، تنطلع عليها ونعاود نمشي للبيت ونعاود نجي ونزيدها شوية د الماء. وهي هذيك جيت لقيتها نعم سيدي بدات كتنشف وبدات كطيب، وهانتوما كي ولات. ايوا صافي حطيناها وكليناها بصحتنا وراحتنا.